امسكها كده تعشي الاول كده هنجيب اللحمه والفراخ. يلا بقى. صباح الهرم يا اخوانا. ورا ظهري ما تنسينيش. عمو انا هروح شويه كده وهاجي هروح اجيب لي فول وطعميه. وانا رايحه يا عمو اجيب الفول يا عمو. اخوانا بص انا جبت ايه؟ اجيب 500 جنيه. ماشي يا حبيبتي انتوا اهو، تعالوا بعد شويه. انا قلت من الاول اصلا دي ما ينفعش، اشكال ما ينفعش تخش لي المحل، هيبوظ سمعه المحل. ايه ده؟ وحد سرقوني. صباح الهرم يا اخوانا. ولا وحد سرقوني. خد يا ولا خد يا بنت انت اهو حراميه.